كوب وربع ماء الجبنة دافئ. ملعقتان صغيرتان خميرة. ملعقة وربع صغيرة سكر. 4 أكواب دقيق. ملعقة ونصف صغيرة ملح. مزيج الخميرة. ثلث كوب زيت. يعجن لمدة 5 دقائق أو حتى تصبح العجينة ناعمة. تغطى العجينة وتترك مدتها 30 دقيقة. قالب خاص للتوست مقاس 20 ب10 سنتيمتر بارتفاع 11 سنتيمتر. يغطى القالب بالغطاء الخاص به ويترك مدة ساعتين. يوضع القالب بدون فتح غطائه في فرن محمى مسبقا على حرارة 180 درجة على الرف وسط الفرن حوالي 15 دقيقة، ثم يبرم القالب ويترك مدة 20 دقيقة إضافية أو حتى يتحمر. ملاحظة: يمكن فتح غطاء القالب بعد مضي 30 دقيقة لفحصه.